السلام حبوباتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا واخيرا رجعت لكم. صراحه سيمانه جاتني واخا هكاك طويله والله. ولفت دائما يعني كنحط لكم الفيديوهات، ولفت التعاليق ديالكم الزوينه اللي كتخليوهم ليا. جاتني شي حاجه ناقصه هاد السيمانه، ولكن واخا هكاك الحمد لله ارتحيت، وكيف ما قلت لكم رتبت الافكار ديالي. واليوم جيتكم بواحد الروتين ديال هاد الفصل هذا، كيف ما كتشوفوا الغيام والبرد وصافي. الفصل ديال سميتو ديال الشتاء وجاي البرد والثلج، صافي هو هذا. كيف ما كتشوفوا الحال مغيم وبارد الحال، وحتى دوك الاوراق كيتساقطوا، والجو ديال الخريف راكم عارفين. اليوم غادي نشارك معكم كيف ما قلت لكم روتيني الصباحي في هذا الجو هذا، كله كيفاش كيدوز، كيفاش كندوزو. وكيفاش كندوزو. وقبل الا كنتي اول مره كتشوفي هذا الفيديو هذا، ما تنسيش تشاركي اكيد وتفعلي حتى زر ديال الجرس باش يوصلك كل جديد. يلا نبداو. كيف ما كتشوفوا هنايا، اول حاجه كنبدا بها هي القهوه ديالي. ضروري القهوه في الصباح البنات، هي اللي كتفيقني، هي اللي كتصحصحني. وهنايا خديت معاها جوج مرصوات ديال الكيك. هذا الكيك ديما معتمد عندي، ديجا وريتو لكم في القناه وشاركت معكم ماشي مره ماشي جوج. غادي نخلي لكم واخا هكاك لتحت في صندوق الوصف الرابط ديالو حتى تشوفوا. صافي من بعد ما كنفطر كندوز نغسل داكشي فاش فطرت. المهم انايا غادي نديرهم يعني غير في الغساله. وبغيت نيت نهضر معكم بالنسبه للبنات اللي كنشوفهم تيشللوا الماعن عاد كيديروهم في الغساله. فهذا خطا كبير البنات. بالعكس يعني هكاك ما كتقتصدي، ما كديري حتى شي حاجه. بالعكس غير حيدي منهم كيف ما شتي، حيدت منهم داك التفرتيت والكاس يعني غير خويتو عادي. بالنسبه لهنايا الحوايج اللي ما كيداروش يعني في الماكينه ديال الغساله د الماعن، من ضمنهم هي هاد العصاره هذه ديال القهوه. كتخسر الا درتوها في الماكينه ديال الماعن، كتخسر. المهم كاع داكشي اللي ديال الاينوكس راه ما تيخسرش، وداكشي الاخر راه تيخسر. بحال الا درتو ديال البراد يقدر يتبدل اللون ديالو. المهم هادو كنغسلهم يعني غير بيديا، وداكشي الاخر كنديرو كله في الماكينه د الماعن. الا سميتو الا داكشي ديال الخشب بحال دوك المغارف وداكشي ما. نهار كتاخدي الماكينه راه كيكون مكتوب فيها انك ما خاصكيش ديري فيها شي حاجه ديال الخشب، او لا شي حاجه ديال البلاستيك اللي كيكون داك البلاستيك رقيق يقدر يتعوج ليكم ولا هذا. داكشي يعني اللي كندير انا. كيف ما غادي تشوفوا معايا كنحاول الماكينه صراحه تنعمرها مزيان، يعني ماشي غير كل نهار كنديرها، ولكن كندير تقريبا ديال نهار ونص كيف ما قلت لكم، يومين حتى اليومين. صافي كنغسلهم على ما كيكونوا تجمعوا الماء مزيان، وكنغسلهم كندير لهم بروغرام كيف ما قلت لكم غير ديال ساعه وتيتغسلوا مزيان. بالنسبه للبنات اللي كيقولوا كيبقاو ليهم يعني بعض الاوساخ في الطباسل او شي حاجه، حاولوا تبقاو تنظموا الماعن مزيان في الماكينه ديالكم. الا نظمتوهم مزيان راه تيتغسلوا مزيان. الا ما نظمتوهمش مزيان بعض المرات كيبقاو يعني شي اوساخ لاصقين لكم، سواء في الطباسل او في داكشي الاخر. يعني كنقولها لكم ان شاء الله موعدكم فيديو خاص على الغساله ديال الماعن، غير مازال ما كتبش. واصلا بغيت غير تتسالى ليا الملحه باش نشارك معكم يعني الطريقه كيفاش ديروها كيف. ومن مور الفطور دزت مباشره لهاد الغونجمون هذا ديال الحوايج ديال بنتي. ضروري كان خاصني نقادو، ديما كنت كنعكز عليه صراحه. واليوم عاد جا الدور ديالو كيف ما شفتوا راه مرون. واللي بغيت نحيد اللي صغار عليها نحيدو، وسيرتو في هاد التحتاني هذا غير كنجي وكنحط داكشي اللي صغار عليها مازال يعني ما قصتوش. كنقول اليوم غدا، اليوم غدا غادي نجمعو. المهم غادي نحيد كاع داكشي يعني اللي صغار عليها كله. واخا الحوايج صراحه انا كنصبنهم عاد كنديرهم هنايا، ولكن واخا هكا كاع داكشي اللي صغار غادي نحاول نصبنو. هي الاولى. عاد غنشارك معكم يعني الطريقه كيفاش كنحتفظ انا على الحوايج ديالي. اول حاجه غادي نبدا معكم كيف ما غادي تشوفوا بالبلاكار الاول. غادي نحيد يعني داكشي اللي صغار ما صالحش غادي نحيدو. وهكا البنات كيبقى حتى البلاكار ديالكم يعني باين اشنو اللي خاصهم. فاش كتحيدوا داكشي اللي كيصغار عليهم كيبقاو باينين لكم يعني الحوايج، وكتعرفوا حتى شنو خاص وليداتكم. الا كانت خاصهم شي حاجه كيبقاو باينين.
هنا كيف ما شفتوا بديت ليها بالحوايج هما الاولين اللي باقي كتلبس، رديتهم يعني في الجهه في حاله التريكويات ديال الخروج رديتهم، وحتى دوك الكسيوات يعني المقطنين ديال هذا البرد حتى هما رديتهم، ودرت في الجنب ديالهم يعني السراول ديال الخروج، باش هكا كيسهل يعني فاش كنبغي نخرج كنشوف يعني غير البول اللي غادي نلبسها مباشره يعني حداه كنشوف السروال اللي غادي نلبسها اولا الكسيوه على حسب. صافي من بعد عاود كندوز لدوك البوديات التحتانيين هادو كيف ما كتشوفوا راه صغاروا عليها تماما صغاروا. عاد غادي نحيدهم يعني ونرتب ليها يعني غير اللي باقي قدها. بالنسبه اللي باقي قدها لقيت انه باقا خاصها صراحه هادو اللي تيتلبسوا من التحت كيف ما قلت لكم هكا راه كيبان لكم اشنو اللي خاص لوليداتكم. صافي غادي نبدا نحط دوك البولات هما في الجنب، وغادي نحط تريكويات. مهم نتوما كتشوفوا الطريقه كلها. وهنا البنات من بعد ما ساليت هكا نظمتهم كيف ما كتشوفوا، درت التريكويات ديال الخروج يعني في الجنب، حطيتهم في الجنب كيف ما كيبان لكم. درت حداهم يعني الجينات والسراول ديالها اللي تتلبس، وكذلك درت من الفوق يعني من الجنب الفوقاني يعني كيف ما كيبان لكم درت دوك الكسيوات اللي كيكونوا مقطنين، وكذلك درت حتى البيجامات يعني حتى اللي كانوا مصبنين يعني درتهم ابار حطيتهم. وهكا البنات كيبان لكم اشنو اللي كيخص يعني وليداتكم. انا انايا عرفت انه خاصها دوك البولات يعني اللي تلبسوا تحت الحوايج، وتا دوك النسكومات اللي كيكونوا كيتسدوا لتحت الحوايج، وكذلك بغيت نزيدها يعني حتى البيجامات مع دابا ديال البرد يعني قلال عندها. هذه هي الطريقه اللي دائما تندير صراحه ونافعني صراحه يعني فاش كنجمعهم وكنحيد داكشي كاع اللي كيصغار وداكشي الاخر كنولي نعرف يعني شنو اللي باقي خاصها وشنو اللي باقي محتاجه، وداكشي يعني اللي عندها يعني منه ما غاديش ناخذ ليها منه. يعني انا هكا كندير. وحتى في حوايجي بعض المرات يعني فاش كيكون ندير داك التخمال ديال البلاكار العميق، هذه هي الطريقه ديالي فاش كنحيد كنشوف يعني اللي خاصني وداكشي اللي ما بقاش صالح كنحيدو عليا. وصافي هذه هي الطريقه اللي شاركت معكم، كنتمنى انها تكون عجباتكم. وكيف ما شفتوا باقي الروينه عندي في البنجوره التحتانيين غادي نشارك معكم دابا بنفس الطريقه. وهنا البنات هكا نظمت هاد المجر الثاني كيف ما كيبان لكم. درت غير الحوايج ديال الصيف كيف ما كيبان لكم تما. خليت غير داكشي يعني اللي باقي كبير عليها، داكشي اللي صغير عليها صافي حيدته خليت بحال هذا. كان هنا كيف ما قلت لكم خليت غير بحال هاد الكسيوات هادو اللي باقيين شي شويه كبار عليها، صافي حطيتهم يعني في الجنب. باقي ان شاء الله بغيت ناخذ واحد المنظمات بحال دابا كيف ما كتشوفوا راه اللباس حطيتهم غير في الجنب، بغيت ناخدهم يعني راه كيتباعوا في ايكيا كتنظموا بهم هاد المجوره هادو، وغادي ندير فيهم يعني التقاشر بوحدهم ولباس بوحدهم باش هكا يبقاو باينين وما يترونوش يعني مع الحوايج الاخرين ان شاء الله. وفي جنب كيف ما كتشوفوا دايره غير الفوطات بحال هكايا الا خرجنا كنديهم معايا في الساك ديالها باش نمسح ليها ولا شي حاجه. وهنا كيف ما كتشوفوا شوفوا الروينه اللي بقات، هذه هي الروينه اللي حيت كاع دوك الحوايج كلهم اللي صغاروا عليها. غادي ندوز دابا ان شاء الله معكم نصبنهم، واخا باقي نقيين ولكن ضروري نصبنهم لحقاش غادي نجمعهم يعني فاش يتجمعوا خاص تبقى فيهم يعني ريحه زوينه. بالنسبه للجميع ديجا شاركت معكم البنات واحد البلاستيكات، هاد البلاستيكات هادو تقدروا تاخذوهم يعني من ليسيت اولا من روزمان. بالنسبه للبنات اللي هنايا في المانيا كناخذهم في روزمان، الثمن ديالهم تقريبا واقيلا شي 3 اورو الوحده. وصراحه زوينين بزاف وتيحافظوا لكم على الحوايج ديالكم. ديجا كنت شاركت معكم الطريقه ديالهم. هذيك الغلاقه غير كتحلوها وكديروا بعدا الحوايج ديالكم فوق ديك البلاستيكه وكتسبيريو يعني داك الهواء كتسبيريوه مزيان كيخرج يعني داك الهواء كله كيخرج من دوك البلاستيكات، وكتسدوا عاوتاني بالغلاقه كيف ما كيبان لكم كتسدوا بالغلاقه
وصافي كتحتفظوا بهم في البلاصه اللي بغيتو. هكا كيبقاو يعني محتفظين وما كتخليهم يعني لا غبره، ما كيتسخوا، ما كيشموش يعني لا ريحه لا حتى شي حاجه. هذه هي الطريقه دابا اللي وليت كندير صراحه الحوايج ديال الصغار بحال هكايا، وحتى الحوايج ديالي ديال الصيف يعني اللي تنحيد كنحيدهم بحال هكايا. سواء الحوايج ديالي او لا الحوايج حتى ديال الزوج ديالي. هذه هي الطريقه اللي وليت كندير. ومن بعد هنايا جات الوجبه ديال الغداء. صراحه ما درتش يعني شي حاجه يعني كيف ما كتعرفوا كيفاش كنكون هكا غير بوحدي شي بنهار ندير غير شي حاجه خفيفه. ونيت كليت غير انا وبنتي يعني ما كاينش الزوج ديالي. درت هنايا غير البصله شحرتها شي شويه في الزيت البلديه، ومن بعد مباشره ضفت ليها يعني داك القطع ديال الهوت دوغ اللي قطعته. اولا تقدروا تعوضوه بالصوصات يعني او النقانق او لا داك حتى داك السجق ديال التواركه كيجي تا هو زوين في هذه الوصفه هذه. صافي غنخليهم يتشحروا شي شويه في الزيت. ومن بعد غادي نضيف لهم واحد المطيشه اللي قطعتها حتى هي طريفات صغار، وغادي نشحرها حتى هي. وبالنسبه للتوابل غادي نضيف لهم شويه ديال الملحه، شويه ديال الفلفل الاسود، شويه ديال الكمون، وشويه ديال الخرقوم، وشي شويه ديال التحميره حتى هي. وفي الاخير غادي نضيف لهم يعني 3 ديال البيضات، وغادي نزيد عليهم شي شويه ديال القزبور، وغير القزبور ما درتش المعدنوس غير القزبور. صافي هذه هي الاكله ديال اليوم، خفيفه ظريفه كيف ما قلت لكم. هذه اكله ديال الزربه وديال اخر لحظه. الا ما كان فيك ما توجدي ما ديري شي حاجه، هذه اكله سريعه كتوجد صراحه في 10 دقائق، وصراحه بنينه ماشي يعني حيت كتوجد دغيا، ولكن والله الا بنينه ديما كنديرها. تقدروا ديروها البنات حتى بسميتو باللاكس او السلمون، داك السلمون المدخن. ولكن بلا ما ديروا البصله. فاش ديروا السلمون بلا ما ديروا البصله شحروا غير هو شي شويه، وزيدوا له الزيتون مقطع حتى هو شحروا معاه شي شويه. وديروا له البيض حتى هو، ونفس التوابل اللي شاركت معكم كيجي لذيذ بزاف. صافي هذه هي الغديوه ديال اليوم، خفيفه ظريفه كيف ما قلت لكم. هنايا رافقتها بالزيتون المغربي اللي ضروري منه، وكذلك الكورنيشون. وبالنسبه للخبز راه ديجا شاركت معكم الطريقه ديالي ديال الخبز ديال الدار، غادي نخلي لكم حتى هي الرابط ديالها لتحت صندوق الوصف، وطلع لكم هنا في الاعلى ديال الفيديو. ومن بعد ما تغديت صافي جمعت الدنيا، جمعت الماعن كيف ما كيبان لكم، وحيت حتى الماعن يعني من الغساله كيف ما شفتوا قبيله حيت غسلتهم. وكيف ما قلت لكم راه البروغرام غير ديال ساعه. الا عرفتوا تنظموا الماعن ديالكم مزيان راه كيتنظفوا مزيان وكيتغسلوا مزيان. وصافي من بعد ما ساليت كانت حتى الماكينه ديال الحوايج اللي حيت قبيله معكم حتى هي سالات. وصافي دزت نشرتهم. البنات غادي ندوز ندير هذا الماسك هذا اللي كنت ديجا شاركته معكم ديال الطين. هذا بالنسبه للبنات اللي كيكونوا فيهم هكايا ليطاش او لا حتى الحبوب كيحيدوا. وبغيت نشارك معكم كذلك هذا الجيل نيطويون. سمحوا لي شي واحد تيصوني. انا رجعت البنات لقيت صحاب امازون صيفطوا ليا واحد الكارثه كانت بعدا دارتها بنتي، غادي نوريها لكم. التليفون فرشخات ليا الكاميرا ديال التليفون، هرسات هذيك الزاجه اللي كتبان لكم كتكون هنايا كحله، هرساتها ليا. ما عرفتش واش شدات التليفون بدات كضربو ولا الله اعلم اشنو دارت، الله اعلم. وتهرسات الزاجه كيف ما كتشوفوا راني دايره دابا غير سكوتش غير باش ما تبقاش ليا ديك الكاميرا الدخلانيه. وتا الكاليتي دابا ديال التصوير ما عرفتش ولا كيكون مضبب. جابتها ليا في واحد الوقيته خايبه سيرتو فاش كان هكا كنبغي نخرج نشوف شي حاجه نصورها لكم اولا هكايا. دابا التصوير يعني مضبب. الله يكون المشكل يعني غير من ديك الزاجه اللي تهرسات، ما يكونش المشكل من الكاميرا. اما الا كان المشكل من الكاميرا صافي مشى التليفون. مشيت باش نبدلو قالوا لي 60 ديال الاورو. هو البنات بزاف ديال 60 ديال الاورو بزاف يعني. حتى التليفون شوفي شي تليفون اخر صافي. وقلت غادي نكومونديها ديتها من امازون ب5 اورو. واش جاب الفرقه البنات 60 ديال الاورو ل5 اورو. صافي غادي نركبها ونشوف يعني واش المشكل ديال الضبابه غير من هاد الزاجه هذه. ونرد
عليكم. المهم بالنسبه للبنات اللي بغاو غير ياخذوا فكره هكايا غادي نقول لكم واش تقادات او لا. وبالنسبه لو جيل نيتوايو اللي قلت لكم هو هذا اللي وليت كنستعمل البنات، غادي نقاد لكم زوم باش يبان لكم. هو هذا اللي وليت كنستعمل ديال غارنيي، ديال البنات اللي كيكون عندهم يعني الرؤوس السوداء في الوجه، كيحيد دوك الرؤوس السوداء مزيانه البنات. هذا دابا تقريبا شي 20 يوم وانا كنستعملو، قلت ما غاديش نعطيكم الراي ديالي فيه حتى نستعملو بطبيعه الحال ونشوف واش مزيان او لا. هذا يلا خرجاتو غارنيي، ما عرفتش يعني شحال باش خرجاتو، المهم يلا خرج. والثمن ديالو البنات تقريبا خديته يمكن بشي 3 اورو. كاين في الدائم وكاين حتى في روزمان، ما عرفتش صراحه في المغرب واش خرج واش الثمن ديالو بحال هنايا. بطبيعه الحال غادي يكون شي شويه زائد، يقدر يكون المهم ديك 50 درهم ولا هكاياك. ولكن البنات فن فن فن. غير هو نصيحه، اي غسول يعني كديروا ضروري من ترطيب من مور ما كتغسلوا ضروري اي مرطب كتفضلوه نتوما اي كريم يعني ولا اللي كتلق بكم، ضروري ما ترطبوا الوجه ديالكم سيرتو في هذا الفصل هذا ديال الشتاء كيكون الوجه جاف شي شويه، كيزيد يولي جاف اكثر واكثر. بالنسبه للبنات اللي كتكون عندهم يعني البشره جافه كتزيد تولي جافه اكثر في هذا الفصل هذا. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وكان هذا هو الروتين ديال اليوم. كنتمنى انه يكون عجبكم، وما تنساوش تخليو لي على لايك ديالكم وحتى البارطاج هكا دعموني اكثر واكثر وتعم حتى الفائده ان شاء الله. نشوفكم في فيديو جاي ومع روتين جديد او فلوق جديد او وصفه جديده. المهم شنو تبغيو غادي نخلي لكم واحد البوست وقولوا لي شنو تبغيو، غادي نحط لكم فيهم 3 ديال الاختيارات وقولوا لي شنو تبغيو الفيديو الجاي يكون ان شاء الله. خليكم بخير وعلى خير، باي باي.